مرحبا ورداتي، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب كلكم تكونون بخير. اليوم ايش قد بالتاريخ بنات؟ 5/10. طلاب مرحلتي صار لهم 5 ايام داوموا من هذا الاحد، او الجامعات العراقية كلها داومت. انا لحد هسه ما مداومه ولا مشتريه ملابس ولا مستعدة، لا نفسيا ولا جسديا ولا كل شيء. فاليوم قلت كافي، لازم اصنع عن نفسي واهس حتى اداوم. انا الصراحة ما محتاجه اي شيء، كل شيء عندي، بس اريد اجيب قميص ابيض جديد حتى يصير لنا واهس للدوام وكذا، وستره سوداء، وبس اريد هم سماعه AirPod Max. فنروح هسه سويه للسوق ونشوف شنو الاشياء اللي هم تعجبنا وناخذها. بس هاي العباية كلش احبها للطلعات السريعة، وهاي القلادة انا سويتها وياكم. اكتبوا لي بالتعليقات داومتوا لو تنتظرون ضميركم يصحى مثلي. تدرون شنو احلى شيء؟ انه يدزون فيديوهات مال عمليات مسويها وملازم بال group مال المرحلة، واني لازم ولا ضمير اطب واطلع. بعدين شنو راح تجي الامتحانات الشهرية، واقول ان شاء الله السنة الجاية اشد حيلي، وماكو سنة جاية، هاي اخر سنة. اريد البس خواتم، خل اشوفكم هاي خواتم فتيات القوة. حلبس هذا الخاتم، حلبس نظارة. لا تقولوا لي رجاء ماكو شمس وجانا الشتاء، احس النظارة صارت جزء مني. شلون فترة كورونا من العالم كلها نزعت الكمامة وانا بعدني مكلبة بيها، احسها صارت جزء مني. هسه شلون حدبر الشتاء بدون نظارة ما ادري. قولي رأيكم بيا بالتعليقات، بما انه انا هالفترة ننزع الخاتم مدللتكم بالفيديوهات. قولوا لا بنات، قولوا لا، حرفيا مدللتكم. هاي تقريبا صار لي شهر كلش نشطة انزل لكم فيديوهات، فشكرا للعطلة. وراح يجي الدوام للأسف، او اجى الدوام وانا بعدني معطلة. الله ريحته تجنن هذا، صدق ما شوفتكم الصباح. هذا راح يصير هيجي طاوي من هنا ومن جوا هم تريدين كشكش مو شوي. اشتد عليه العطش فشرب منها. بابا اريد اسوي تنوره، فعجبني هذا القماش كلش حبيته باعو اللي نزلت لكم اياها على الانستا وقلت لكم دزوا لي بيجات تسويها، وهذا القماش هم كلش حلو وماما عجبها هذا. انا عجبني هذا. أقدر أقول لي ربي حتى من 1 إلى 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لهنا لحد الركبة يعني. وهذا من هاي. كملت فرة بالسوق واخذت قماش واشياء كلش حلوة ونرجع اشوفها لكم. وهسه شنو اريد اروح اخذ dry food الواي فيس. هاي سناكات مال القطط. هسه بنات وقت شنو احلى فقره نشوف المشتريات. بالبداية راح اشوفكم طلبيتين ما اخذتهم من السوق، لا طلبتهم من الانترنت ووصلوا. اول طلبية هاي الطلبيه متت بيها كلش حبيتها ونزلتها لكم على الانستا وسالتوني منين وخليت لكم ال page، فاذا عجبتكم ايضا موجود رابط ال page في صندوق الوصف تقدرون توصون اللي هو تاتا. طلبت هذا الكروكس الطبي، هذا مال آية الابيض وهذا مالتي الوردي. ال scrub مالتي وردي فاخذت وردي اني. باعش قد حلوات، مو تحسون مال سبونج بوب؟ من امشي بيه احس هذا الصوت مال. كلش حلو، يفيد الاشخاص اللي تخصصاتهم طبية. اذا تخصصكم بريحة ما طبية شوية فطلبوا منه، يجنن. وهسه راح تطلع قبولات السادس، اذا طلع لكم تخصص ان شاء الله بيه طبية فطلبوا من هذا الكروكس ال cute. باعوا، هذا مال آية الابيض وهذا مالتي. كتبوا لي بالتعليقات منو احلى، مالتي لو مال آية. اذا قلتوا مال آية ما راح ازعل، لا تخافون. المتجر اللي اخذته منه تلقونه بصندوق الوصف. تخيلوا راسلت كوما بيجات كانت اسعارهم كلش خيالية، فمن لقيت هذا كان سعره ببلاش قبل اخذته. وباعوا استيكرات قد cute، وهنا اكو استيكران. هاي القطعة طلبتها من بنية تشتغل تبيع ملابس بالا، وتدرون بيش قد احب البالا، دائما انشر لكم. فمن شفت هذا الكوت الوردي قبل قلت لها اريده. قماش مالته مطري، وهذا الردان باعوا من هنا بيه هيجي وبيه حزام. دزت ويا ظرف يجنن، هسه اشوفه لكم. ومن جوا مبطن حتى ان شاء الله البسه واخبصكم بهاي الاغنيه مال I'm a Barbie girl in the Barbie world. دزت ويا هذا الظرف هديه. كلش احب البيجات اللي تدز هديه ويا الطلبات، احس مهتمين بال page مالتهم وبادق التفاصيل. رابط ال page اللي طلبت منه القطعة تلقوه بصندوق الوصف، حتلقون اشياء كلش حلوة تعجبكم نزلتها للشتاء، فدخلوا افتروا بالحساب واسعارها كلش مناسبة والبالة نظيفة مثل ما قلت لكم. هسه بنات نجي على الاشياء اللي اشتريتها من السوق من طلعت، يعني الرابط اللي حتلقوها بالوصف، رابط الكروكس الطبي ورابط الريكوت الوردي. فيلا تعالوا نشوفها. اول شي اخذت هذا السجل الوردي، لقيته قدامي واخذته. اخذت هذول الجواريب بثلاث الوان، هذا الرصاصي والابيض والوردي، هذا لبسه ويا الكروكس الطبي. هذا ال foundation كلش حلو، الرقم مالته 50. شلون تعرفي الاصلي؟ الاصلي يكون سعره 12,000، والتقليد يكون من هنا البرجواز والكتابة كلها برتقالي، هاي اللون الاحمر يكون برتقالي، وبعد البرجواز يكتبوها هنا فوق بالزاوية وهذا ينزل جوا. واخذت هاي الحمرة، كلش احب هاي الالوان اني، هاي الحمرة سعرها 1000. بالنسبة للشالات اخذت ربطات 2، هاي الربطة الزيتوني. اجتني لحظة ادراك بنات انه اني ما عندي ولا شي زيتوني، لا شالات ولا احذية ولا جنط ولا ملابس. هاي الربطة البيجي كلش حبيتها، لونها ما ادري شلون طالع يمكم، بس هاي بسبب الاضاءة. هسه شنو نجي على اهم، شبيك يا معود. اخذت هذا القميص الابيض بس ما يقبل يطلع، يستحي. هسه شنو نجي على اهم قطعة للجامعة، اخذت هذا القميص الابيض. باع بنات اهم شي شنو القياس مالته، تشوفوش قد. ليش مريم؟ لانه شتاف مالاتي اعراض، فكل ما اشتري قميص والبسه الردان مالته يصير قصير مال اختي الصغيره. فهو اخيرا حليت الازمه واخذت قياس كبير وطلع يجنن وراهي علي. واخذت هاي الستره السوداء، بس باعوا قد حلوه وفخامه. واخر شي اخذتها هاي قطعه القماش. افتريت السوق كله بنات ادور على التنوره ام الورد وبن جوا بيها كلوش، اكيد شايفيها بالبيجات، فما لقيتها واكتشفت انه بس بالبيجات موجوده. سعرها بنات 15 والتوصيل 5 تصير ب20. فماما قالت جيبوا قطعه قماش وانا اسوي لك تنوره، فاخذت هاي القطعه، اريدها خضراء لانه عندي جنطه خضراء. تعالوا سويا نروح لماما وتسوي لنا احلى تنوره. تدا بعد شنو كمل، ما اخذت من ماما ربع ساعة خياط، بس بعد قد حلوة. اللبس بعد تجنن كلش حلوة، ان شاء الله البسها باكر اول يوم دوام وتشوفوها على الانستا. هذا القماش بنات اخذته على مود هاي الجنطة.